مرحبا بكم الناس الكل تبعوا فينا في ال page عسلامة TV وال page الجديدة عسلامة صفاقس. كما تشوفوا خونا غسان في النصرية في صفاقس، من البسكلة اللي تشوفوا فيها ومن ال four اللي تشوفوا فيه صنع مورد الرزق نتاعو. اقعدوا معنا باش نشوفوا قصة حياته، باش نشوفوا البدايات نتاعو كيفاش كانت. هاي السلام عليكم الناس الكل اللي تبعوا فينا في ال page عسلامة TV. اليوم معنا خونا غسان. غسان، مرحبا بك يا خويا. مرحبا بك خويا، ça va؟ يا شيري، شنو تعمل بالضبط انت؟ والله pizza napolitaine. خلينا نشوفوا به اللي حاجته بيك بالضبط وين يجي بالضبط ايه؟ جيني rond-point بتاع النصريه، طريق تونس مجيد ابو ليلى. معناتها بحذا الاناقه. بحذا الاناقه، يعطيك الصحه، en face مع الاناقه. قداش عندك معناتها في ال domaine خويا؟ اكثر من 20 سنه. ما شاء الله، اكثر من 20 سنه. قريت اكثر من 1000 تلميذ. ما شاء الله، وين كنت قبل معناتها؟ كنت في بولونيا في ايطاليا. في ايطاليا. وقداش عندك لهنا معناتها؟ عندي تو من البلاصة هذه، البلاصة لا، هذه. في البلاصة هذه عندي 5 jours، اما كانت البراكه هيك قبل. 2014 كنت في البراكه هيك. تو حولت لهنا معناتها. هاي حولت لهنا. يعطيك الصحة خويا، خلينا نشوفوا. هاي اقرا بس. هذه بيتزا شنو اللي تحضر فيها تو؟ هذه بيتزا napolitaine. قريب الطيب ولا مازالت؟ اه صحيح. اسمع، والله يعطيه الصحه، تظهر حاجة مزيانه برشا، معناتها تحفظتها في ايطاليا هذه. bien sûr، عندي des diplômes فيها. خرجت بوراقك ولا حرقه؟ لا، ما خرجتش حرق ومش بورقي. ما لقيتش. البحر لا خرجت حكايه. حكاية طويلة معناتها. 99 خرجت. احكي لنا عليها وكان تحب. خلينا مادام البيتزا طيب وانت تحكي لنا كيفاش بديت في ال domaine. احكي لنا عليها ميشيل كان تحب تحكي لنا شويه. شنو، على البيتزا ولا على شنو؟ كيفاش بديت انت كل شيء؟ اه بديت من اللي خرجت 2001. ايطاليا معناتها. 2001 تعلمت البيتزا في ايطاليا. خذيت اول دبلوم 2001، 2003 خذيت دبلوم باش وليت نقري به في البيتزا. 2006 عملت Coco Chef توسكانا، تو chef exécutif، كوجينه تونسيه، كوجينه طليانيه، وبيتزا بانواعها الكل الطليانيه. ما شاء الله. الحمد لله، كله بفضل ربي. وخدمت في برشا بلايص انا، نعمل les ouvertures، نعمل récupération de نتاع restaurant ات كبار، نتاع des pizzerias كبار. اسمع، انا ما حبيتش نقلب الكاميرا وندور، اما ورانا برشا ناس معناتها، ما شاء الله عندك برشا ناس يحبوك راه. مرحبا مرحبا بهم العباد الكل ان شاء الله، الحمد لله. ثم حاجات معناتها جديدة باش تزيدها في المستقبل ولا؟ bien sûr، اي. شنو باش تزيدوا؟ باش نعمل quatre fromages، باش نعمل بيتزا viande hachée، بيتزا بسكالوب، بيتزا jambon، quatre saisons، كل انواع الكل presque. الوقت؟ الوقت ديما بعد من 6 وانت ماشي. اخر وقت تلقاوك فيه؟ ما نعرفش، ما زلت وقت ما نكمل ساعتي نروح. بين وبين معناتها بين؟ بين نص الليل مدي ساعة. وقت ما توفى السلعة سي. هكاك. يعطيك الصحة اخونا. عايش خويا، الله يبارك لك. شنو تحضر تو اخر؟ هو هذوما نصور فيهم انا تو تحضر. هذه واحدة thon، واحدة مارغريتا. خلينا مانا ناخذوهم من الاول. ال thon نخدموها مقلوبة، thon تحت الفرماج، اما الصنعة اللي فيها انه ال thon ما يتحرقش، معناتها تحب لها شوية خبرة، الحكاية ما هي سهلة. انا قاعدين نتبعوا فيك خونا. والتوصيل كيفاش التوصيل؟ ما زلنا ما عملناش livraison. 5 يوم اليوم عندنا، لا ما زلنا ما نستليناش روحنا بالباهي. هذا basilic، parmesan. كل شيء qualité، كل شيء haut de gamme. واحدة thon، واحدة مارجريتا، هكا ولا؟ خذيت واحدة مارجريتا. باه. اسمع، يعطيك زاد الصحة، كيفاش ركحت ال four هكا وخرجت بيه لبرا هذه. انا اول مرة حتى نشوف ال four هذه. عملته انا هذا. شنو صنعته وحدك؟ هاي bien sûr. والله برافو، انا اول مرة نشوف واحد عنده four والبرا هكا صنعته وحدك وحدك معناتها. هاي. والله يا خويا برافو. مالا professionnel كيفاش خويا؟ قبل ما تمشي لايطاليا حافظها ولا غادي؟ لا لا، تعلمت غاديك. كلها غادي. ما مشيت حافظ حتى غادي كعب معناتها. عظم ما نعرفش نقليها. مشيت عمري 17 سنة. اه صغير صغير، ما تحفظتها عطلين معناتها. يعطيك الصحة. تعلمتها من napolitain وتعلمتها من جماعة ال nord نتاع بولونيا. Partout carrière ça va. وحكاية التعليم كيفاش اللي قلت لي عليها؟ تعلم. قريت، اي كنت نقري لهنا presque. قريت اكثر من 1000 تلميذ. والله يا خويا يعطيك الصحه. عايشك، الله يبارك لك. حضر الباكوات. ما تنسيوش الناس الكل باش تتابعونا في ال page الجديدة عسلامة صفاقس.